بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن سار على هديه واتبع هداه إلى يوم الدين. أيها الجمع المبارك، أيها الوجوه المتوضئة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في ظل عرشه ومستقر رحمته. حديثنا أيها الإخوة عن التعايش، والإسلام هو دين التعايش والتآلف والحضارة. وحينما نتكلم عن التعايش لا نتكلم إلا عن التعايش بمنهج القرآن والسنة، السنة الصحيحة وأفعال سلف الأمة، وما خالف ذلك فهو مردود. نحن نتكلم عن التعايش ليس فيه تمييع لهذا الدين، إنما نرى ماذا فعل محمد صلى الله عليه وسلم في تعامله صلى الله عليه وسلم مع أصحابه، في تعامله مع المخالفين الذين كانوا يعيشون معه صلى الله عليه وسلم، ومع اليهود ومع النصارى ومع المنافقين. هؤلاء كلهم كانوا في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف تعامل معهم محمد عليه الصلاة والسلام؟ كيف أوجد السلم الاجتماعي صلى الله عليه وسلم في مجتمعه؟ وما هي الخطوات التي قام بها؟ وبماذا يتم من تنبيهات على بعض الأخطاء والأخطار التي تحصل في المجتمع؟ نعم أيها الإخوة، أقول أن هذا الدين هو دين التعايش والتآلف والحضارة والسلام. وحينما نتكلم عن السلام فهو من مادة سلم، وتحيته السلام، ومن أسماء الباري عز وجل السلام، ومن أسماء الجنة أيضا دار السلام. وشريعة الإسلام هي شريعة السلم والأمن والأمان، والذي ينظر إلى المقاصد الأساسية من جانب حفظ الضروريات الخمس: الدين والنفس والنسل والمال والعقل. هذه الخمسة يرى الإنسان أن هذه الأمة إنما تؤصل هذا المفهوم ليعيش الناس أفرادا وجماعات بسلام. بناء عليه لم يفرض الله على المسلم أعباء فوق استطاعته، والله عز وجل قال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولا أن يخاصم الناس كله، ولا كذلك يحارب المجتمعات الإنسانية وينغمس في بوتقة محددة معينة. لا، المسلم الحق الذي يعرف الطريق الصحيح إنما وجهه النبي صلى الله عليه وسلم أن يخالط الناس، كل الناس ليسوا فئة دون الآخرين، وينبغي ويصبر على أذاهم، فهو خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. ولكن يجب الإنسان أن يكون يعرف ما هي الحدود الشرعية والأوضاع المرعية التي ينبغي للإنسان أن يقوم عليها. في وقتنا الحاضر أيها الأفاضل والأماجد، شاعت في المجتمعات الإنسان بصورة عامة في المجتمعات فتن همجية وحروب أهلية وتصرفات رعناء من بعض الناس. نعم أيها الإخوة، وجاء الوسائل الإعلامية بصورة عامة، وخاصة التي تريد أن تعتدي على ثوابت هذه الأمة، أظهرت أمام الناس وكأن المسلمين هم المارقين وهم القطاع الطرق، ويشكلون خطرا على الحضارات وعلى منجزاتها، خلاف ما أوجدته خلاف ما هو موجود في كتاب الله وفي سنة رسول الله، وخلاف ما هو موجود أساسا في فعل النبي صلى الله عليه وسلم منذ هذا الدين إلى هذه الساعة. هذه الصورة الناصعة يجب علينا جميعا، التي سنتحدث عنها، يجب علينا جميعا أن يكون لنا دور في إبرازها وكذلك في تحقيقها. فصارت بعض التصرفات المشؤومة والتشوهات العدوانية عند بعض الناس على هذه الأمة لحثهم على كراهية المسلمين وجلب الأذية لهم. لذلك
أجد أنه أحسن الإخوة الكرام المنظمين لمثل هذه المحاضرات أن يختاروا مثل هذا الموضوع وأن يتكلموا عنه بطريقة صحيحة من خلال كما ذكرت لكم مفهوم سلف الأمة. نعم أيها الإخوة، هناك مجموعة مبادئ أساسية تساعدنا دائما على التعايش، ينبغي أن تكون مفاهيم مشتركة بين الناس جميعا، خاصة نحن المسلمين. وأكد على أن المقصود من التعايش ليس أن يتميع الإنسان بدينه في وجود المذاهب المختلفة والأفكار المتعددة أبدا، ليس هذا هو المقصود، ولا المقصود أنك تتلون بأشكال مختلفة. الإنسان المسلم يجب أن يحافظ على هويته ويحافظ على عقيدته ويحافظ على مبادئه ويحافظ على مقاصده، وهي واضحة ولله الحمد والمنة. من حصل عنده شيء من خلاف منهج أهل السنة في ذلك خلاف المنهج الصحيح فهذا شيء يخصه هو واجتهاد مردود عليه، وإنما المقصود في ذلك هو تبيين وجهة النظر في هذا الأمر. فأقصد وأؤكد على ذلك أن المقصود من هذا الحديث هو ما وافق كتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم. جانب آخر أيها الإخوة لا بد أن ندرك مثل هذا، ينبغي أن تكون مفاهيم هناك مشتركة بين الناس جميعا. لا بد أن ندرك أن الاختلاف والتعدد هو من مشيئة الله تبارك وتعالى في خلقه، حتى يكون هناك في ابتلاءات وهناك صراعات، وهذا لله عز وجل له حكمة، وينبغي أن ندرك ذلك من قول الله عز وجل. من أين استنبطناه؟ من كلام الله عز وجل: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وأرشد الله سبحانه وتعالى الناس إلى الحق وأعطاهم العقول بذلك وبين لهم هذا الأمر، والله عز وجل قال: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. والله سبحانه وتعالى أيضا بين سبحانه وتعالى في أكثر من موقع: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. هذا هو الدين، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. الله عز وجل أعطاك عقلا وأعطاك رجاحة في ذلك، فيجب عليك أن تختار هذا المنهج الصحيح الذي حثنا الله سبحانه وتعالى. إذن أيها الإخوة لا بد أن ندرك أنه لا إكراه في الدين، وهي النقطة الثالثة أيضا، لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. مما يؤكد هذا معنى أن الإنسان عنده حرية، ولكن إذا الإنسان اهتدى أو أنه اطلع على الأمر بطريقة صحيحة فإن الفطرة ستدله على ماذا؟ على الخير. والدليل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما من مولود يولد إلا على الفطرة فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. فلا بد أن ندرك أيضا أيها الإخوة، وهي النقطة الرابعة، أن منهج المسلمين هو منهج الدعوة إلى الله عز وجل، وهي واجبة على كل إنسان أن يستطيع. كل إنسان أنت تستطيع، بلغوا عني ولو آية. ما هو المفهوم؟ أنك إذا أنت قادر على شرح هذه الآية أو على هذا الحديث فينبغي عليك أنك تعتني وتهتم بهذا وتبلغ الناس دعوة الله. فمنهج الأمة هو منهج الدعوة إلى الله. ادعو إلى سبيل ربك لكن بالحكمة والموعظة الحسنة. فمنهج الدعوة إلى الله تعالى هو حوار للناس، ليس عنفا وليس إلزاما لهم وليس تبكيتا عليهم، وإنما ذلك يكون فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. فينبغي أن يكون هذا السلوك سلوكا حضاريا أن ينهجه جميع المسلمين في أمورهم وفي قضاياهم، فإن ذلك لا هو مما يحقق هذا الخير. يجب أيضا أيها الأخوة أن ندرك أن الناس في المجتمعات قد يكون يوجد المسلم وغير المسلم، والله سبحانه وتعالى قال: لكم دينكم ولي دين. وينبغي كما ذكرنا في النقطة السابقة للإنسان أنه يبلغ دعوة الله سبحانه وتعالى لكن بالحكمة، من غير ضرر، من غير عنف، من غير تبكيت، من غير تقليل من شؤون الناس، من غير سب لأديانهم وكذلك معتقداتهم ولا كذلك إلى مذاهبهم. أنت تعرف أنه خطأ
لكنه إلزم نفسك واحمد الله على الصحة والعافية، وينبغي عليك أن تدعو الناس، لكن تدعوهم بالتي هي أحسن وتبين لهم في ذلك الخير كله، فإن الله سبحانه وتعالى سيعينك على تحقيق الخير والفضل منه سبحانه وتعالى. إذن أيها الإخوة، هذه بعض المقدمات بالنسبة لموضوع إذا أردنا نحن أن نتعايش في أي مكان ينبغي علينا أن نحرص كل الحرص على مثل هذه الأمور. لماذا؟ لأنه تنمية الوعي الحضاري والثناء على الأشياء الإيجابية أيضا هذه نقطة مهمة، أن الإنسان إذا أثنى على الأشياء الإيجابية عند الأمم والشعوب حتى لو كانت من غير المسلمين فلا بأس بذكر محاسنهم، الأشياء التي نحن ممكن أن ننتفع بها، وهذا في الحكمة ضالة المؤمن أن وجدها فهو أحق بها. فإن لم تريد فيكفينا غنية أن يعتني الإنسان بكتاب الله وبسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أيضا أيها الإخوة الأكارم، هنا لا بد أن ندرك مسألة مهمة، أن الحديث عن التعايش إنما هو قيمة عظيمة، قيمة عظيمة، وهذه القيمة من قيم الإسلام. وكيف صورها الإنسان وضبطها بأحكام متعددة. فالإسلام ولله الحمد إنما هو دين الرحمة والتسامح، جاء ليرسي قواعد التعايش بين الناس جميعا، خاصة في المجتمع المسلم الذي يجب أن يكون نموذجا للتعاون والتآلف. التعايش أيها الإخوة أن يعيش الناس فيما بينهم بسلام مع الاحترام المتبادل والتعاون على البر والتقوى رغم اختلافهم في الأنساب والألوان والآراء والأديان. والتعايش ليس مجرد كلمة، بل هو مبدأ أصيل دعا إليه هذا الدين الحنيف، وطبقه النبي صلى الله عليه وسلم في حياته مع المسلمين ومع غير المسلمين ومع القريب والبعيد، بل حتى مع من خالفه وعاداه صلى الله عليه وآله وسلم، ولنا في ذلك أسوة حسنة. إذا نقصد بالتعايش في الإسلام هو ليس شعارا، بل هو منهج حياة. هذا المنهج يحقق الرحمة والعدالة ويصون الكرامة الإنسانية، فنسأل الله أن يرزقنا الحكمة في الدعوة وحسن التعامل مع الجميع، ويجعلنا دعاة السلام في كل مكان وفي كل خير. ومع ذلك أؤكد للمرة الثالثة والرابعة أن الهدف في هذا الموضوع هو ليس أن الإنسان يخرج بطريقة يتمايع فيها بدينه، لا، إنما يجب للإنسان أن يحرص كل الحرص على ماذا؟ على تطبيق كلام الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا نقصد بذلك أيضا هو العيش المشترك مع المختلفين في بيئة يسودها الاحترام المتبادل دون إكراه أو اعتداء، مع الحفاظ على الثوابت الدينية. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فينبغي أن ندرك ذلك. طيب، هل ذكر التعايش في الكتاب أو في السنة؟ نعم ذكر، وخلونا نأخذ بعض الأمثلة على ذلك. جاء في نصوص كثيرة في كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم أنها تأمر بالتسامح وتدعو للتعايش. على سبيل المثال لما قال الله عز وجل في الآية التي ذكرتها: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقد أتحفنا فضيلة الشيخ قبل هذه الآيات الجميلة من سورة الحجرات. فالغاية من اختلافنا هو التعارف والتعاون، لا التنازع والتخاصم. التعامل مع المسلمين والتعامل مع غير المسلمين ينبغي أن يكون بالبر وبالعدل. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. هذا خطاب في التعامل مع غير المسلمين ما داموا مسالمين، فالتعايش إذا مطلوب، والبر والقسط لهم من تعاليم هذا الدين. لماذا؟ حتى يكون المجتمع بمجتمع الخير والمجتمع المتعاون فيه على الخير. من خالف فهناك من يحاسبه على ذلك، لكن هذا هو الأصل الذي ينبغي أن يكون بين الناس. أيضا في قول الله عز وجل: التعاون وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، في سورة المائدة، وهو حث
على أن نتعاون مع كل الناس، نتعاون على ماذا؟ على البر والتقوى، ولا نتعاون على الإثم والعدوان. إذا كان غير المسلم أو حتى المسلم أنه أرشد إلى شيء فيه إثم أو عدوان فإن لا نقبله منه، سواء كان مسلما أو غير مسلم، ولكن نحن نتعاون مع الجميع على البر وعلى التقوى وعلى ما يحقق المصلحة لبلادنا ولأمتنا وكذلك أيضا لمجتمعنا. أيضا التعايش، أيضا التراحم والتعاطف بين المسلمين. في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، في الحديث المتفق عليه: مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهذه وصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم لمعاذ بن جبل حين أرسله اليمن. ماذا قال له؟ أرشده إلى أن يدعو إلى الله عز وجل بطريقة متدرجة، ما قال له إكراه، وإنما إنهم قاموا بذلك فأمرهم بالمرحلة الثانية مع مراعاة اللين والرفق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه وصيته صلى الله عليه وسلم في كل أمر: ما دخل الرفق في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. انظر إلى نفسك، ليس مع المخالفين، لا، مع الناس الذين في داخل بيتك. إذا أنت رافقتهم باللين كيف تجاوبوا لك وسعدوا بك وتقبلوا منك، فضلا عن الآخرين الذين هم من أقرب الناس إليك. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فتعامل النبي صلى الله عليه وسلم كان واضحا صلى الله عليه وسلم في أموره. تعامل النبي أيضا صلى الله عليه وسلم مع غير المسلمين، هذا التعامل الذي كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم أكبر دليل على أنه كان يتعايش صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء الناس. مثال عملي للتعايش مع من كان معه في بلده من اليهود والمشركين، وتحديد الحقوق والواجبات للجميع رغم اختلاف الدين والعرق. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم عاش في المدينة مع اليهود ومع المشركين ومع المنافقين، ووضع معهم وثيقة المدينة التي تضمن الحقوق والواجبات للجميع. ولما خالف جزء منهم أجلاهم من بني النضير، أخرجهم النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنهم خالفوا هذه الوثيقة، وثيقة المدينة، كأول دستور ينظم التعايش بين المسلمين وكذلك بين غيرهم. فجداله صلى الله عليه وسلم لأهل الكتاب لما قال الله عز وجل: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. فهناك أيضا ضوابط أيها الإخوة لا بد أن ندرك حينما نريد أن نتعايش مع غيرنا. هناك ضوابط، وخاصة المخالفين لديننا، فينبغي للإنسان أن يعتني بذلك. وهذا قد ذكره أهل العلم في وقته وفي حينه، ليس هنا الحديث عن هذه الأمور. من صور التعايش أيضا أيها الإخوة في المجتمع المسلم أو في المجتمع المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء المنافقين، هل كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرفهم؟ يعرفهم واحدا تلو الآخر. أعطيكم مثال واحد: عبد الله ابن أبي بن سلول، أليس هو من كبار المنافقين؟ أليس هذا الرجل الذي فعل فعلته ومع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أهله؟ ألم يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم في أكثر من موقع؟ ألم يقل ليخرجن الأعز منها الأذل؟ ابنه عبد الله بن أبي بن سلول صحابي، وهو صحابي جليل رضي الله عنه، أوقف والده عند بوابة المدينة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فرأى أنه ماسك والده، قال له: ما هذا؟ قال: يقول كذا وكذا. قال: ادخله. ولما مات هذا المنافق النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يستغفر له، وجاء في بعض الروايات أنه وضع له بردته صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك لما جاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: يا رسول الله دعني أقطع عنق هذا المنافق. قال محمد صلى الله عليه وسلم: ماذا تريد أن يقول الناس عنه؟ أتريد أن يقول أن محمدا يقتل أصحابه؟ سماه أصحابه وهو يعرف أنه من كبار المنافقين، بل هو رأس النفاق في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ كل ذلك حفاظا على أن يتعايش الناس، وأنه ينبغي علينا أن نصبر على أمثال هؤلاء حتى لا يكون هناك في إشكال. ليس تعرف أحيانا أن عدوك هذا، لكن لا بد أن يكون لك دور في عملية ماذا؟ في عملية إصلاحه، وكذلك تحييده، وكذلك تبيينه، وكذلك توضيح
ما يتيسر من مثل هذه الأمور. فهذه من صور التعايش التي عاشها النبي صلى الله عليه وسلم. بل عبد الله بن أبي بن سلول جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن كنت قاتل أبي مرني أن أقتله ولا تأمر غيري بقتله. قال: لماذا؟ يخشى من إيش؟ يخشى من ماذا؟ يخشى، يقول: أخشى أن أرى قاتل أبي فتتحرك فيه الحمية فأقتل مسلما بمنافق. عارف أنه والده منافق، يعرف ذلك الأمر، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان حريص على ماذا؟ حريص على مجتمع. وهنا ينبغي الإنسان أن يفكر في ذلك، في كيف يكون عنده سعة بال وسعة تفكير بالنسبة لأي إنسان مخالف. المخالف قد يكون خير للإنسان في أنه يكون يعني سببا من أسباب دعوته وهدايته والعمل على ذلك. مثال آخر، النبي صلى الله عليه وسلم جاء مع من؟ الرجل الذي كان، أو الولد الذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم في كل مرة، يؤذيه ويرمي القدورات عند النبي صلى الله عليه وسلم. فاستغرب النبي عليه الصلاة والسلام لذلك، اتجه مباشرة إلى بيته فطرق الباب عليه، فإذا هو مريض أصابته حمى، فدخل إلى النبي صلى الله عليه وسلم إليه وقال له: قل لا إله إلا الله. وهو ينظر إلى أبيه، فنظر أبوه هذه النظرة العاطفية التي فعلها محمد صلى الله عليه وسلم، قال: أطع أبا القاسم يا ولدي. قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. بعدها مات. هذه هي النعمة في ذلك، معايشة النبي صلى الله عليه وسلم لعمه، وعمه كان كافرا، كان بل من صناديد أهل الكفر، ومع ذلك كان يحاول صلى الله عليه وسلم أنه يقدم له الهداية على طبق من ذهب. يا عماه يا عماه، إلى آخر اللحظات. بكى النبي وهو يترجى عمه: قل يا عم لا إله إلا الله وأني رسول الله. وهو يقول ينظر: أتترك دين آبائك وأجدادك ينظرون إليه من حوله، إلى أن قال: أنا على ما كان عليه آبائي حمية في ذلك. لما مات بكى النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. إذن أيها الإخوة الكرام، لا بد أن ندرك أن طبيعة المجتمعات هذه، ولأنها توجد هذه المجتمعات وهذه الأمور، يجب أنني مع تقبلي لمثل هذه الأمور، لكن ينبغي أن أتعامل مع هؤلاء الناس الذين خالفوا في معتقداتهم، وكذلك في مذاهبهم، وكذلك في أمورهم بطريقة شرعية. وهذه الطريقة الشرعية واضحة مما ذكرناه من الأمثلة التي كان يفعلها النبي صلى الله عليه وسلم. لن ندخل يأتي واحد يقول النبي صلى الله عليه وسلم يعني أجل هؤلاء أو قتل هؤلاء، أو هذه في حالة الحرب لها مسألة أخرى. أنا أتكلم عن الحالة السلمية، أتكلم عن الواقع السلمي. ولذلك اليوم صار أنت ترى سواء في كل بلاد العالم صارت الناس تختلط ببعضها البعض. أنت أيضا تذهب، ابنك يذهب إلى الدراسة إلى بلاد متعددة، وكذلك أيضا أناس من خارج يعني بلادك يأتون إليك وهم من يعني أشكال منوعة. ولذلك كيف تتعامل معهم؟ تتعامل معهم بهدي النبي صلى الله عليه وسلم، تتعامل معهم بحسن التعامل والبر والعدل مع المسلمين ومع غير المسلمين، والدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، لا بالإكراه ولا بالإهانة. التعايش معهم في العمل والتعليم والمجتمع باحترام الأنظمة والقوانين التي لا تخالف الشريعة، التعاون في مشاريع الخير وخدمة المجتمع، وتجنب النزاعات والفتن التي تفرق الصفوف. هذه أيها الإخوة مما ينبغي للإنسان أن يعتني به ويهتم به بالنسبة لحياته. فالتكافل الآن تعرفون ما يسمى بالتكافل الاجتماعي، هو مساعدة المحتاجين، إغاثة الملهوف، كفالة الأيتام، التسامح والرحمة، العفو عن الزلات، التعامل بلين، احترام الخلاف، الحفاظ على الحقوق، احترام حق الجار، حق الأخوة، عدم التعدي على الآخرين. هذه كلها قضايا مهمة جدا بالنسبة ما يسمى بالتكافل الاجتماعي، لأنه أحيانا يحصل بجانبك جار، وهذا الجار يؤذيك وأذيته كبيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم أوصاك ب7 جار. فمعنى ذلك
ينبغي عليك أن تحترمه قدر الإمكان وتقدره وتناصحه وتحاول أن تصل معه إلى علاقة جيدة. هذا من ناحية الجار ولو كان مثلك، فكيف إذا كان غير ذلك؟ فينبغي علينا أن نحرص على هذه الأمور. طيب، ما هي أبرز الأحكام التي ينبغي أننا نهتم بها كضوابط؟ الضوابط الأساسية العدل والإنصاف. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. ينبغي علينا أن نحترم العهود والمواثيق، فالنبي صلى الله عليه وسلم حافظ على المواثيق مع غير المسلمين كما جاء في صلح الحديبية. تحريم الظلم والعدوان، ما يجوز يا إخوة أن نعتدي على النفس أو على المال أو على العرض لأي إنسان. ينبغي أن يكون عندنا أدب اسمه أدب التعايش، وهو التواضع ولين الجانب. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد، والحديث رواه مسلم. بل يقول صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا. وهذه نصيحة يعني بينها النبي صلى الله عليه وسلم. جميل أن الإنسان يحفظ مثل ذلك الأمر، النصيحة والأمر بالمعروف، وانصح ولا تبخل بكل كليمة ترسخ رسوخ النقش في الجدران. تعمدني النصيحة بانفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماع. إذن أيها الإخوة، ما زلت أكرر أن التعايش لا يعني التنازل عن العقيدة أو التمييع في الدين. التعايش لا يلغي واجب الدعوة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. التعايش أيضا لا يبرر السكوت عن الباطل أو عن الظلم. ولذلك أيها الإخوة، مما يفهم بعض الناس هذا الأمر هذا مخطئ. أنت تستطيع أنك تكون محافظا على دينك، محافظا على صلاتك، محافظا على عقيدتك، ومن غير ما أي شخص أنه يحاول أن يزعزع ذلك الأمر. لماذا؟ هذا هو الأصل في الإنسان. هذا الكلام أيها الإخوة، التعايش لا يلغي أن يكون الإنسان عنده واجب الدعوة، والدعوة والأمر المعروف لها 3 مراتب. فإن لم يستطع، أول شيء باليد، واليد ليست لك إنما هي من حق الدولة. تستطيع باللسان، أنت لم تستطع بالقلب، وذلك أضعف الإيمان. إذن ينبغي على الإنسان أن يكون عنده هذا الفقه وهذا السعة في مثل هذه الأمور. طيب، ما هي أبرز المعوقات بالنسبة لموضوع التعايش؟ أبرزها يا إخوة الحسد والبغضاء. والله عز وجل قال: ولا تحاسدوا ولا يغتب بعضكم بعضا. الغيبة والنميمة، وهي من المهلكات كما قال الله عز وجل: ولا يغتب بعضكم بعضا. التعصب للرأي أو القبيلة أو لفكر معين مما يفرق الجماعة ويفرق الناس. ما هو العلاج؟ أن نحترم الشريعة الإسلامية، نحترم كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم وفعل السلف الصالح رضي الله عنه. ومع ذلك حينما تبحث في كتاب الله وفي سنة رسول الله وفي السلف الصالح تجد أن جل العلماء والكبار أنهم تعايشوا مع هؤلاء الناس. أما الحالات الفردية التي تذكر تظل أنها حالات فردية لأهداف محددة معينة، فينبغي لا نعمم دائما الموقف الفردي على الرأي الجماعي الذي يحصل عند بعض الناس. فينبغي أن نحترم الشريعة، نحترم أيضا القوانين الموجودة سواء في أي مكان وفي أي بلد، لأن هذه الأعراف السائدة هي معتبرة شرعا إذا لم تخالف طبعا شريعة الله. يجب علينا أيها الإخوة نحترم ما يفعله ويقوم به ويقدر ولاة أمورنا حفظهم الله، لأنهم هم مثال من الأمثلة العظيمة في موضوع حب التعايش ونصرة المظلوم، وأن تكون المجتمعات مجتمعات طيبة. وهذا ليس كلام للمجاملة أبدا. الله عز وجل قد أمرنا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. الرفق ثم الرفق ثم الرفق والتسامح، لأن هذا والكرم والشجاعة والتفاؤل والتكامل والتغافل
هذه قضايا مهمة جدا. إذا أراد الإنسان أن يعيش لو في بيته، إذا لم يكن كريما، إذا لم يكن كريما أو يكون متغافلا لا يستطيع أن يعيش في بيته، فكيف يريد أن يعيش في مجتمع أكبر من هذا البيت؟ أيضا أيها الإخوة، الصدق والأمانة فهو مفتاح القلوب وسبيل الوصول إلى الآخرين وكسب الثقة ومحبتهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم موصوفا في قومه قبل البعثة بالصادق الأمين، وقد يعني سهل هذا على النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته، لأن الناس الذين عرفوا النبي عرفوا صدقه وأنه لا يكذب صلى الله عليه وسلم، فلذلك كان يعني شيئا مطلوبا وأمرا فيه خير. من جوانب التعايش أيضا ينبغي الإنسان أن يكون بشوشا مع الابتسامة، وسبيل لنيل ثقة الآخرين وكذلك مودتهم، وينبغي أن تكون هذه صفة المسلم، بل حتى المظهر الحسن مطلوب شرعا. لذلك ينبغي أن يكون المسلم دائما نظيف المظهر. جاء رجل للنبي صلى الله عليه وسلم والحديث في مسلم قال: يا رسول إن الرجل يحب أن يلبس ثوبا نظيفا ونعلا نظيفا، أفي ذلك كبر؟ قال: لا، الكبر بطر الحق وغمط الناس، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. والله يا إخوة، الكلمة الطيبة ضرورية جدا، لا سيما في مثل هذه الأمور، وخاصة لأن الإنسان لما يريد أن يتعايش مع الآخرين معنى ذلك أنه لا بد أن يجيد الحوار مع الناس. فالكلمة الطيبة صدقة، فكلمة الشكر، كلمة لو سمحت، كلمة والله آسف، كلمة من فضلك، كلمة يرحمك الله للعاطس، كلمات التحية كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته للمسلمين، وأسعد الله صباحكم حتى لغيرهم، وصباح الخير ومساء الخير ولا بأس، يعني كلمة للمريض شفاك الله، طهور عافاك الله. كل هذا مطلوب من الناس أيها الإخوة، وبخاصة في إفشاء السلام. افشوا السلام بينكم، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. أفشوا السلام بينكم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. من الجوانب المهمة في الآداب الصبر في التعامل مع من ترغب أن تتعايش معه. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. فينبغي الإنسان أن يكون صابرا. واصبر وما صبرك إلا بالله، هذه الآية تحثنا دائما على الصبر، وقد ذكر الصبر في كتاب الله في أكثر من موضع، أظن أكثر من 70 موضعا ذكر في كتاب الله سبحانه وتعالى. فينبغي للإنسان أن يكون صابرا. لماذا؟ إذا أراد أن يعيش حياة طيبة مباركة. أيضا ينبغي فهم الحياة بأنها قائمة على التنوع والتعدد. المجتمعات فيها الصالح والرديء، البر والفاجر، الصديق والعدو، وعلى المسلم وغير المسلم، وعلى المرء أن يتعايش مع الجميع ويتقبل التعايش معهم. فهذا أمر ضروري جدا أن يتقبل الإنسان الآخر، فهي أقول أنها مرتبة عظيمة تحتاج إلى تدريب نفسي وقوة وإرادة، وتحتاج إلى إيمان حتى يحافظ الإنسان في تعايشه مع الآخرين. وحينما أتكلم عن التعايش لا أقصد بذلك التعايش مع غير المسلمين أو مع الذين يخالفونك في مذهبك أو في عقيدتك، لا، التعايش مع زوجتك، التعايش مع أهلك، التعايش مع أصدقائك، التعايش مع الناس الذين في حولك، التعايش مع العمل الذي أنت تعيش فيه، التعايش يا أخي مع المجتمع، التعايش مع جماعة المسجد التي تصلي معهم 5 فروض. والله بعض الناس لا يطيق، يعني أرجو أن لا يفهم من كلامي أو في حديثي هذا فقط أننا نركز على غير المسلمين، لا، نحن نتكلم عن المسلمين أولا، ثم نتكلم عن غير المسلمين، نتكلم عن المسلمين بكل فئاتهم، ونتكلم عن غير المسلمين أيضا بفئاتهم. ولكن بعض الناس لا يطاق. لماذا؟ لأنه لا يقبل الآخر، لا يقبل من بني جلدته ومن جنسه، لا يقبلهم. هذه مصيبة من المصائب. يعني كم من المشاكل التي تحصل أحيانا من 2 يصلون مع بعض ويقفون مع بعض وأكتافهم مع بعض، لأنهم غير قادرين أساسا على هذا التعايش. فهذا من الخطأ ومن الخلل ومن ضعف الإيمان وضعف النفس، أن الإنسان لا يستطيع أن يدرك ذلك. ينبغي فهم إذن الحياة على أنها قائمة على التنوع في العادات، التنوع في التقاليد، التنوع في مفاهيم يعني المختلفة. اليوم أهل الشرقية عندهم عادات لا هي موجودة عند أهل الأبها،
وأهل عسير. وأهل عسير عندهم عادات ما هي موجودة في جنوب، وعندهم عادات ما هي موجودة عند الشمال، وقس على ذلك. فينبغي الإنسان أن يكون يعرف مثل هذه الأمور. أيضا جانب آخر أنه مواساة الناس، هذا من أفضل ما يعني يحصل في موضوع التعايش. مواساتهم بالماء قدر الإمكان، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولينفق كل ذي سعة من سعته. ما عندك شيء يعني الأمر إليك، لكن ينبغي الإنسان أن يشارك ولو بالقليل في أي أمر بالنسبة للمواساة للناس. القليل مع القليل كثير. فمواساة الناس بالمال، المواساة بالصدقة، المواساة بالهدايا، المواساة بالكلمة الطيبة، المواساة في العزاء، المواساة عند فقد أحد، المواساة، هذه كلها من الأشياء التي تحبذ في المجتمعات وتسبب ماذا؟ تسبب أن يتعايش الناس ويترابطون فيما بينهم. فهذا هو يعني ممن بينه لنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في أمر مهم جدا، وهو في موضوع التعايش. فنحن إذن أيها الإخوة لا بد أن ندرك أن إذا فهمنا هذه المبادئ وهذه المقدمات الأساسية فإننا سوف نستطيع أن نقدم الخير لكل الناس، لأنك قادر على أن توصل هذا الخير الموجود عندك سواء للقريبين وكذلك للبعيدين. اليوم كثر السفر عند كثير من الناس، يجب أبناءنا يتفهمون لمثل هذه الموضوعات ويعرفونها، لكن يجب على أننا نؤسس أبناءنا على العقيدة الصحيحة. لا يفهم أن التعايش معنى ذلك أن أميع ديني مع الآخرين، أو أنني أتصرف تصرفات غير لائقة، أو أنني أدخل في الأماكن المشبوهة. لا، وأنا ما زلت أؤكد على هذا الموضوع. يجب الإنسان أن يكون ثابتا في عقيدته، يكون الإنسان ثابتا في توحيده، يكون الإنسان قويا في إيمانه، يكون الإنسان ثابتا على الحق والطريق المستقيم، وبعد ذلك ينطلق إلى الآخرين. أما إذا وجد الإنسان في نفسه ضعفا وغير قادر على أن يتمسك بدينه فإنه ينبغي عليه أن يكون في حاله ويستمر يعني في حياته الشخصية، خير له من أن يختلف عليه أو أن يضيع دينه. فهذا من الخطأ الذي يعني يفهمه قد بعض الناس في مثل يعني هذه الأمور. إذن أيها الإخوة، هل هناك آثار لهذا التعايش الذي يحصل؟ نعم. أول هذه الآثار أنك أنت تقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم. أما يكفي هذا أيها الإخوة؟ أما يكفينا هذا أن نقتدي بسنة محمد صلى الله عليه وسلم؟ يكفي. النبي الله عز وجل حثنا على أن نقتدي برسولنا عليه الصلاة والسلام. فأول هذا الآثار أنك تقتدي بكلام الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبمفهوم سلف الأمة. إذن هذا هو الأمر الأول، وهذا لك فيه من الأجر العظيم الذي يقربك إلى الله عز وجل. ثانيا، ينتشر الأمن، لأني إذا لم أتعايش مع الناس الذين من حولي ما الذي سوف يحصل؟ ستكون هناك الفوضى، ويكون هناك التشابك، شيئا بالألسن ثم بالأيدي ثم يزيد عن ذلك، وهذا من الخطأ. فحينما ينتشر الأمن هذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لماذا أجلى بنو قريظة؟ أجلاهم صلى الله عليه وسلم لأنهم خالفوا السلم المتفق عليه في ذلك الوقت للنبي صلى الله للمجتمع المسلم. وحينما خالفوا وكانوا يشكلون خطر بتصرفاتهم وعدم ضبط مواثيقهم أخرجهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك ينبغي للإنسان أن يدرك أن انتشار الأمن نعمة. من آمن من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. يا إخوة، نعمة من نعم الله عز وجل الأمن الذي نحن فيه. تطلع بسيارتك من مكان من أقصى الشمال إلى أقصى الجنوب، لا تخاف إلا الله سبحانه وتعالى. هذه نعمة من النعم. حدثني أحد الأصدقاء يقول يوم من الأيام سلمك الله نسيت، طلعت مستعجل وأنا بسافر ويا عيالي
وتعرف أحيانا نبي ندرك الطيارة والعيال متأخرون وشلنا العفش نسينا البيت مفتوح، قفلته قالوا قفلنا ناسين البيت، ما سكروا الباب. يقول ظل البيت وحنا رحنا وجينا والبيت سلمك الله مفتوح. يقول والحمد لله رب العالمين رجعنا إلى البيت، احنا ظلينا مفتوح إنه خلاص مسروق معنا ذلك. يقول حتى دخلنا بتخوف يعني. يقول رجعنا إلى بيوتنا والله الحمد والمنة، وإذا البيت على ما هو عليه. تذكرنا بعد ما راحت الفكرة راحت السكرة وجاءت الفكرة زين، تذكرنا أن احنا ناسين الباب وأن احنا ما سكرناه بطريقة صحيحة وأن تركنا الأمور. هذه نعمة من نعم الله عز وجل، نعمة. حدثنا واحد من عندنا في المنطقة الشرقية يقول لما جاء الملك عبد العزيز رحمة الله عليه، شوفوا نعمة التعايش بين الناس، لما دخل إلى الأحساء رحمة الله على الملك عبد العزيز وعلى من مات من ملوكنا وجميع أمواتنا وأموات المسلمين، والله يا إخوان يقول لما حكم الملك عبد العزيز واستقر الموضوع، يقول عندنا واحد موجود من معروف حتى باسمه، يقول أخذ الباع شال بابه وحطه في السوق، وجاء مروا عليه الناس قالوا في أحد يبيع بابه، قالوا وشو له الباب؟ الحمد لله الأمن تم وعبد العزيز حكم بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وهذا بابي اللي بيشتري يشتري. هذه نعمة من الله عز وجل، نعمة أن الإنسان يعيش ولله الحمد بهذا الخير وبهذا العطاء وبهذا. فإذا انتشار الأمن وهي النقطة الثانية. النقطة الثالثة أيها الإخوة من آثار التعايش قلة العداوات، ما يكون هناك في عداوات بين الناس. حينما يسود الحب، حينما يسود الإخاء، النماء، الصفاء، ما أجمل يا إخوة، ما أجمله. وهذا هو ما علمنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. يأتي لمعاذ يا معاذ والله إني لا أحبك يا معاذ، فلا تنسى في دبر كل صلاة أو تدع في دبر أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يأتي لحذيفة بن اليمان رضي الله عنه ويكلفه بمهمة اجتماعية، هذه المهمة أن يحفظ أسماء المنافقين. ظلت هذه إلى أن مات حذيفة، وكان الصحابة يتفقدون حذيفة في صلاة الأموات، إن صلى صلوا بما فيهم أبو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم. ما عاد كان تسود المحبة. هذه المحبة التي كانت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم هي التي أنتجت الحضارة المزهرة ثم انتشرت في العالم كله. الكره ما يولد إلا الانحسار. إذا كان الإنسان بغيضا، ذاك الله عز وجل قال ومن شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد. لا، لأن القلوب إذا حسدت سادت، وإذا ساد أقصد يعني كانت سوداء وليس من السيادة، لا. فينبغي يدرك أيها الإخوة أن الحب وأن النمى وأن العطاء وأن هو الذي يشعل المجتمعات، يشعلها بالضياء، يشعلها بالمودة، يشعلها بالخير. أما الحسد والضغينة وإنما وقلة كثرة العداوات هذا ليس فيها خير، وهذا ما يتم إلا بتعايش الناس بعضهم مع بعض. أيضا مستحيل أن تجد مجتمعا مزدهرا اقتصاديا ما يكون متعايش، لأنه إذا صارت هناك في حروب هل تقدر تروح المسجد؟ تستطيع أنك تروح تزور أبوك ولا أمك؟ هل تستطيع أن تذهب إلى المدرسة؟ هل تستطيع أن تذهب إلى الشركات؟ هل تستطيع أن تذهب إلى الأماكن الأخرى؟ لا تستطيع، صح ولا لا؟ ولذلك هنا يأتي مسألة مهمة جدا، وهو أنه الاقتصاد مرتبط بالتعايش. كلما تآلفنا تقاربنا وتعاوننا وزاد اقتصادنا أفضل وأكثر وأحسن. هذه النعمة يجب نستشعرها أيها الإخوة، ما نحن فيه في نعمة، سواء على المستوى الأسري أو على مستوى الرهط أو على مستوى القبيلة أو على المستوى المجتمعي بالنسبة لنا في المملكة، وهذه نعمة، أو حتى على مستوى الأمة. البلاد المتكاتفة المترابطة المتعايشة التي تقبل بعضها ببعض تجد أنها أكثر استقرارا من غيرها، وتجد أن التطور والازدهار الاقتصادي متطور وفي نمو والناس يعيشون في خير. فهذا من الآثار من الآثار التعايش أيها الإخوة السليم في المجتمع، هو أنه تقوى العلاقات الاجتماعية.
وبالتالي الله عز وجل قال جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، مو لتناحروا، لتعارفوا. فالتعارف أيها الإخوة الأكارم كيف يتم؟ يتم أيها الإخوة من خلال التعايش. فلذلك هنا إذن يكون أول شيء اقتدينا بمحمد صلى الله عليه وسلم، سرنا على كلام الله وسنة رسوله وكلام سلف الأمة، انتشر الأمن وقلت العداوات وازدهر الاقتصاد وقوية العلاقات الاجتماعية، وبهذه الطريقة صار هناك آثارا كثيرا في مجتمعاتنا. ختاما أيها الإخوة، لا بد أن نقول أن المجتمع المسلم كالبنيان المرصوص، والتعايش فيه ليس خيارا، ليس خيارا، بل ينبغي أن ندرك أنه واجبا شرعيا، لنحرص على أن نكون كالجسد الواحد، لنحرص أن نتعاون على البر، نتراحم ونبتعد عما يفرقنا. ينبغي علينا أيها الإخوة أن نحرص كل الحرص على هذه اللحمة وعلى هذا الخير الذي نحن فيه في هذه البلاد المباركة، بهذه القيادة الموفقة، وبعلمائنا الأجلاء، بهذه المجتمعات المسلمة. والله إنها نعمة من أجل النعم، وهي نعمة أيها الإخوة اسألوا من فقدها في بلاد الأخرى حتى يعرف الإنسان ما هو الإشكال الذي موجود عندهم ويعانون، ليس من سنة ولا من سنة، بل من عشرات السنين في هذا الأمر. فاللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ووفقنا لكل خير. اللهم وفقنا للتعاون على البر والتقوى، واجعلنا من الداعين للخير بالمحبة والحكمة. اللهم اجعل مجتمعنا آمنا مطمئنا متحابا متراحما يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بتوفيقك واكلأنا برعايتك، واجعل عملنا صالح ولوجهك خالص، ولا تجعل لأحد فيه شيء يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أرادنا وبلادنا وولاة أمورنا بسوء اللهم أشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أيد بالحق إمامنا وولي أمننا. اللهم ارزقه البطانة الصالحة الناصحة التي تعينه على الخير وتدله عليه يا رب العالمين. اللهم وفقه ولي عهد لما تحب وترضى. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والتقوى. اللهم وفقهم وإخوانهم وأعوانهم ووزراءهم ما في خير البلاد ومصالح العباد يا رب العالمين. اللهم ألف على الخير قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. وفقنا لكل خير إنه ولي ذلك والقادر عليه. أشكركم أيها الفضلاء، أشكر لفضيلة إمام المسجد الشيخ خالد الرياعي على ما أتحفنا به من صوت جميل ومن تقديم جليل ومن كلمات طيبة، وأسأل الله أن يبارك لكم وله في حياتكم. وأشكر أيضا فضيلة مؤذن المسجد جزاه الله خيرا. شكرا لكم أيها الحضور من الإخوة والأخوات. سعيد والله بزيارة هذه البلاد التي أحبها وأحب أهلها وأحب من فيها، وأحب هذه الأرض الطيبة طيبة بطيب أهلها الكرام. وأسأل الله الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا دائما على الخيرات والمسرات. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما لاح قمري وأورق عود. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.